الجي ام بي من اسمها هي الحاجات اللي ليها علاقه بايه؟ عمليه المانيفاكتشرنج، عمليه التصميم. خلاص؟ زي ما اتفقنا وعمالين من اول محاضره نقول ان الجوده بتتبني في خطوات التصنيع مش في الفاينل برودكت بس. لما اجي اعرف الجي ام بي او الكيو سي كواليتي كنترول لازم اقول في اول التعريف برضه في كذا وانشور كذا. يعني الجي ام بي برضه في ايه؟ كيو ايه؟ انشور ايه؟ عمليه ايه كويسه؟ عمليه البروسيسنج، البرودكشن، مانيفاكتشرنج، تقول اي حاجه من الحاجات دي، المهم تقول يعني حاجه ليها علاقه بالانتاج. خلاص؟ يبقى برضه من كيو ايه انشور ان البرودكشن نفسه كنترول وفقا للكواليتي ستاندرد. يبقى ممكن ما احفظش التعريف، تحط بس الدنيا اقول برضه في ايه وكنترول ايه. طيب اي حاجه تخص المانيفاكتشرنج هو بيبتدي ان هو يعمل ريجوليشنز ليها وشيك عليها. زي ايه؟ من اول الكوليكشن بتاع الرو ماتيريال والترانسبورتيشن للرو ماتيريال وللفاينل برودكت في الاخر الستورج، كواليتي كنترول ده جزء من الجي ام بي، ولحد من الاخر من المنتج، من اول ما الرو ماتيريال جت لحد ما المنتج راح للمصنع. هو شيك على كل ده. خلاص؟ الجي ام بي اتكلمت عن حاجات كتير جدا لدرجه وصلت انها اتكلمت على الهيجين بتاع الناس اللي شغاله عامله ازاي، خدت كلاس سبيسيفيكيشن، اتكلمت على الكليننج بيتم ازاي، الازاز اللي بتتعبى فيه المنتج، اتكلمت اللي هو عن السبيسيفيكيشن وطريقه التخزين. ما سابتش بصوا الغطا بتاع الازازه عاملين عليها سبيسيفيكيشن. ليه؟ مش عشان هم معقدين نفسيا، عشان الغطا ده بيأثر على فعلا المنتج لو مصنوع من ماده بتتفاعل مع المنتج وهكذا. خلاص؟ طيب انا بنتج مثلا تابلت، انا بنتج سيرم، انا بنتج بارنتال، كل حاجه ليها خطوات تصنيع مختلفه، اكيد ليها مين؟ جي ام بي مختلف. خلاص؟ ففي حاجات للسوليد دوجز فورم، في حاجات للليكويد، للبارنتال. انا جبت لكم هنا مثال مثلا للكبسول، خطوات تصنيع الكبسول، ده مش موجود في الكتاب، مش عايزه منكم حاجه، ده مجرد توضيح ليكم بس. الكبسول دي اهي جواها جرانيولز صغيره، خطوات تصنيعها اهي. من اول الرو ماتيريال بيبتدي يعمل حاجه اسمها دروينج عشان لو فيها رطوبه او حاجه يشيلها، بعد كده ميلينج طحن، بعد كده بليندنج خلط، بعد كده جرانيوليشن بتعمل جرانيولز دي. كل خطوه من دول لحد ما يعمل الكومبريشن اللي هو يضغطها وبعدين يغلفها بالجيلاتين اللي بره. كل الخطوات دي في جي ام بي هتلاقيه ماسك كده، جي ام بي بتاع الميلينج، جي ام بي بتاع البلندنج، ماسكها خطوه خطوه، هتحط لها ايه؟ ريفيوش. عايزاكم تفتحوا على تعملوا سيرش على النت، ودي هتلاقوا بي دي اف نازل مجانا مفيش مشكله فيها على WHO كواليتي اشورنس اوف فارماسيوتكس. كتاب كده مسك بقى كاتب لك كل حاجه تبع الجايد لاينز بتاعت WHO، بتقول الحاجه دي بتتعمل ازاي. كتاب اكثر من رائع، هيقرب لكم المعلومه جدا. تخيلوا معايا بقى، هسيب لكم كده دقيقه تفكروا، تعملوا كده برين ستورمنج. لو انا ما التزمتش بالجي ام بي في التصنيع ايه اللي هيحصل؟ وعايزاكم تقولوا لي مشاكل خاصه بالتصنيع، مش مشاكل عامه، مش سيفتي، لا، لو عندنا تصنيعي مش مظبوط ومش ماشي زي الجي ام بي، ايه اللي ممكن يحصل في التصنيع كاخطاء؟ الدقيقه دي نص دقيقه. كروس كونتامينيشن ممتاز، لانه من خطوات التصنيع بستخدم آلة، اكيد الآلة دي ممكن تبقى ملوثة من درجة قد، صح؟ وايه تاني؟ تيزر، ناس اللي ورا. ايه تاني ممكن يحصل غلط في التصنيع؟ تخيلوا اي حاجة هتقول اتفصل. حباية فرق. ايه؟ حباية فرق بسبب المية كتير مثلا، كل حاجة. حباية ايه معلش؟ فرق بسبب المية كتير. بسبب مية كتير فتبقى فرايبل، ممتاز. ما ينفعش يعني برودكت في الشكل اكسبتبل للمريض، يمسك الحباية اللي هي فرملية في البيت. او الحبايات اللي بتتقسم نصين دي يجي يقسمها ايه في كل حتة، بتحصل كتير جدا على فكرة. بل الواحد كده يجيب حباية ويقسمها. ها، ايه تاني؟ ايه رأيكم في الليبل؟ ممكن يتحط غلط؟ ممكن يبقى عندي من نفس المنتج مثلا تركيزين 50 و100 مثلا، فبدل ما يتحط 50 يتحط 100 والعكس. والأدهى والأمر بقى لو اتحط مادة تانية خالص يعني هو مادة واتحط عليه ليبل، تخيلوا ان الليبل ده عمل لي ايرور، ليبل حتة ليبل مكتوب عليه حاجة بالكمبيوتر كده بيتحط غلط بيوديني في ده. أقل حاجة يعني في الجيم. تعالوا نشوف كده اكزامبلز. ليه هي امبورتنت؟ علشان هي بتقلل الريسك اوف كل اللي انتوا قلتوه ده. الكونتامينيشن العادي اللي هو بيبقى مثلا سي مايكروبيوم، الكروس كونتامينيشن، وتعريف الكروس كونتامينيشن هتلاقوه في الجزء اللي ورا اللي قلت لكم عليه. incorrect labels دي احنا لسه قايلينها. انا عندي قرصين المفروض كل واحد 100، ففي قرص بقى 75 وقرص ايه؟
بتاعت الرو ماتيريال قليله، مهما عملت بعد كده والله لو عملت ايه كل حاجه هتبقى بايظه بعد كده، لان انا بدات بحاجه سيئه اصلا. والفورميليشن براكتس دي النقطه اللي انت قلتها، اللي هي مثلا سي لو انا عندي لعبه تبقى فرايبل وهكذا. خلاص انا جبت لكم الصوره دي لقيتها معبره قوي عن الكروس كونتينيوشن. انا عندي بصنع التابلت البيضه دي واتجوزت بالتابلت اللي كانت قبلها اللي لونها اورنج اليف او اللي لونها احمر. دي برضه انتوا اللي هتقولوها. ايه هي البيزك؟ البنيه التحتيه بتاعت مصنعي، البنيه التحتيه في الحاجات المعدات المصنع نفسه اللي لازم تبقى متوفره عندي قبل ما افكر اساسا اطبق جي ام بي. ما يبقاش مصنع تعتبريه السلم اصلا واقول انا هطبق ايه؟ جي ام بي. ايه؟ برضه في نص دقيقه كده. ابروفد بروسيدرز. ما هي دي كانت اول نقطه انت شفتها؟ البروسيدرز بقى يبقى عندي اساسا جي ام بي في مصنعي، وثيقه مكتوبه ما تمشي عليها تبقى ابلود. ايه تاني؟ تبقى النقطه اللي بعدها. برافو. الالات تبقى فعلا اقدر اعمل بيها جي ام بي، ما تبقاش الات تعبانه. انت قلتي ايه تاني؟ الرو ماتيريال، الهاندلنج بتاع الرو والباكجنج ماتيريال تبقى بطريقه مظبوطه. ايه تاني؟ يبقى عندي الامكانيات اللي تخليني اعملها هاندلنج بطريقه مظبوطه. الاريا بتاعت المكان، التزيين، الاريا. ما هو بيبقى حتى الحاجات دي على فكره مكتوبه في جي ام بي، انا لو بصنع كذا ما ينفعش تعملها في مساحه اقل من كذا لو هتنتج كذا تبقى مكتوبه. ايه رايكم في موقع المصنع اساسا؟ مهم ولا لا؟ حتى دي عملوا لها سبيسيفيكيشن لدرجه حتى اتجاه الرياح في المنطقه اللي انا فيها ده اتكلموا. ده طبعا بيجيب مهندسين مخصوص قبل اختيار مكان المصنع عشان يتاكدوا ان المصنع ينفع اصلا ينتشر في المكان الفلاني ده. تمام؟ تعال نشوف كده بقى. زي ما انت قلت written and approved instructions والtrained operators، العامل اللي واقف واتدرب كويس. ما ينفعش تجيب عامل جاهل مش فاهم حاجه في اللي هو بيعمله، مش جاهل اصلا مش بيتعلم، لا يعني مش بيتدرب على الحاجه اللي هو بيعملها. خلاص؟ correct handling دي اللي انت قلتيها، الستارتنج والباكجنج ماتيريال، suitable premises البيلدنجز نفسها والسبيس يبقى sufficient، suitable location، correct material في containers وليبل، اجيب الماتيريال بتاعتها مناسبه وما اجيبش حاجات جودتها قليله. الماتيريال نفسها، الباكجنج ماتيريال، نوع الازاز اللي بستخدمه، نوع الكوتنج بتاع الكبسولز والتابلتس اللي هي بتبقى مغطيه كده بكفر، احيانا تلاقوه شفاف واحيانا تلاقوه كده الومنيوم، كل الحاجات دي تبقى من جودات كويسه. suitable equipment دي برضه انت قلتيها بتاعت المعدات، حتى السيرفيس اللي بتخدم الناس اللي شغاله تبقى متوفره في المصنع بصوره كويسه. الستورج والترانسبورتيشن اللي انت قلتوها، والسيستم فور كومبلينتس اند ريبورتس. واخر حاجه بقى الاس او بي دي عايز اشرحها لكم. فاكرين وانا ايوه ستاندرد اوبريتنج بروسيدور. فاكرين وانا داخله اعمل الشاي كنت ماسكه وثيقتين، وثيقه فيها خطوات تصنيع الشاي ووثيقه ثانيه فيها الانستراكشنز بتاعه استخدام الحاجات اللي هستخدمها في الشاي. هي دي الاس او بي ده. تعالوا نشوف. دي وثيقه من كيو سي بكيو اي بجي ام بي. ايه بالظبط؟ وثيقه في ايه؟ في الجي ام بي. دي اول حاجه تعرفوها، وثيقه من وثائق الجي ام بي. خلاص؟ بتبقى اوثرايزد ريتن. طبعا اي حاجه اصلا في الجوده بتبقى اوثرايزد ريتن. فيها ايه؟ فيها اي انستراكشنز لاي عمليه ريليتد للتصنيع بشكل مباشر او غيره. ازاي؟ يعني مثلا هو تنظيف الالات ده بيخش في عمليه التصنيع؟ بيخشش، بس بيأثر على التصنيع. يبقى اي حاجه ليها علاقه بالتصنيع مش شرط تكون سبيسيفيك للبرودكت نفسه. هي معايا بيبقى مكتوب لها انستراكشنز في الاسم. زي ايه؟ تشغيل الالات اشغلها ازاي؟ دي موجوده كده في الاس او بي. يعني ممكن حد يعمل سيرش اس او بي كده على النت على اي حاجه تيجي في باله ويطلع لك الانستراكشنز بتاعتها. صيانه